نلقاكم الفيديو تاعي كامل بخير وانتم بصحتكم يا ربي. صحة رمضانكم، تصوموا ان شاء الله بصحة والهنا. على بالي انا دايما retard، mais الله غالب، كل واحد وظروفه. الله غالب البنات، كنت مريضه ولا غير كنت في حاله مع الاختبارات، ما صورت والو، ما قدرتش نهز التليفون نصور. كما على بالكم التصوير يدي وقت، لازم تنوضي بكري كلش. mais كي كنت مريضه ما صورت، ما نوعت، ما درت والو. الحمد لله على كل حال. قبل ما نبداو في الفيديو تاع اليوم نقولوا بسم الله ونصليو على رسول الله، وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفيديو تاع اليوم تنوع، درت لكم وصفات بسيطة واش درت في نهاري كامل ملي نوض الصباح من صلاة الفجر حتى لصلاة التراويح. ابقاو معنا وان شاء الله يعجبكم. كما شاركت معكم كنت رايحة المدرسة القرانية، وجدت واش نلبس، وجدت واش نلبس، ووجدت ثاني المصحف تاعي ودفتر تاع مراقبة حفظ القرآن. هذا والله غير هذو الحوايج البنات نصورها لكم باش ان شاء الله تحفزكم وانتم ثاني تروحوا تحفظوا القرآن وربي يوفقكم ان شاء الله. هنا كي لحقت المدرسة راني صورت لكم مقتطفات برك. كي دخلت لداخل ما قدرتش نصور البنات كلش، ما حبيتش نحرجهم ولا اي حاجة. المهم واحد كي يروح، كاين بنات، ما شاء الله، كاين نسا كبار نسا صغار ما شاء الله. كنا كامل نقرا وتعرفنا ثم، والحمد لله. كي روحت يا البنات هذاك النهار كيما على بالكم حتى من قبل رمضان، ما وجدت والو، ما درت la sauce tomate، ما درت والو. شوفوا هنا درت الطوماطيش، نقول لكم قبل واش ندير فيها كامل ومن بعد نكملوا الهضرة تاعنا. هنا درت الطوماطيش، حبه بصل، والرند والثوم، ودرت فلفل كحل ومغرفه تاع كبيرة تاع طماطم، ومغرفه كبيرة تاع فلفل احمر وملح، ومغرفه كبيرة تاع السكر. انا مولفه البنات ندير حبه زروديه، تكسر لها هذيك الحموضيه، même تولي تجيكم خاثره. mais هذاك النهار ما داتلاش في الكوكوطه، داتها غير في المرميطه برك، ما داتلاش، دات لها مغرفه السكر. وهذاك النهار قالوا لي ديري لنا عفوا roulé تاع الدجاج. رحيت درت تاع الدجاج ودرت له الكاري الزنجبيل. نحب نستعمل بزاف الكاري في الدجاج، فلفل كحل وزنجبيل والملح. وشوفوا هذيك الثوم يا البنات، ثوم في congélateur، ومعدنوس وحبه بيض وحبه بصله صغيرة. هذو هما المكونات كامل اللي درتهم. ومن بعد كي نحركهم كامل نزيد 3 مغارف تاع la chapelure. نتوما وشوفوا كي تحركوها وتشوفوا، est-ce que تشمخت، تجيكم محلحله ولا حكمه روحها. المهم ديروا la chapelure حتى تولي تحكم روحها، ولا كي تجيو ديروا البيض ديروا بشوية باش ما تجيكمش محلحله. هذا ما كان، هذه هي الطريقة. وكلت وحده كيفاش ديروا، وكلت وحده و les épices اللي تستعملهم في ال roulé. كاين ثاني اللي يستعملوا يديروا له زيتون ولا جلبانه ولا، mais هذا نهار درتو غير بخفيف كما يقولوا، درتو غير بكريمه الجبن و les champignons. دوك تشوفوا الطريقة معايا. هذا ما كان. على بالي شفت كاين بزاف اللي داروا les vidéos كامل، داروا les vidéos تحفيزيه كلش، mais انا ما قدرتش، الله غالب. ان شاء الله في الفيديوهات الجاية ان شاء الله يكون تحفيز ولما لا، ربي يوفقنا ان شاء الله. هذا ما كان. شوفوا درت له شحال، حليته غير بالمغرفه، درت له شوية فرماج. انا ما كانش عندي، نحب نستعمل شيف، ما عنديش، استعملت غير تاع مثلثات، ما نحبش نستعمل تحضيره جبنيه في ال roulé. وزدت له حبه زيتون للديكور. هذا ما كان. ودرت له papier cellophane، ودورته باش يحكم روحه وخلاص. هو جاي ساهل ثمثم ويحبوه العائلة تاعي، يحبوه يموتوا عليه، كل يوم يقولوا لي عاوديه لي يا ماما واش راح دير. ويجي ما عباش يجي خفيف في الماكلة. انا ما يحبوليش بزاف les gratins، ما يحبوليش بزاف التحليات. تحليات البنات والله غير مازال ما درت حتى تحلية. كما قلت لكم من قبل ما قضيتش رمضان، مازال ما شريتش هاك الحوايج. même هما ما ياكلوش، ما يحبوش حاجة حلوة. واش يحبوا ياكلوا؟ يحبوا ياكلوا لي ال flan. ال flan نوع لهم قد ما نقدر، دير لهم تاع ال fraise ياكلوه، دير لهم تاع الكراميل ياكلوه، تاع الشيكولا ياكلوه، mais التحليات شوية، mais كاين في شوية تحليات هكا مولفين ياكلوها. ان شاء الله نشاركها معكم في الايامات الجايين. وكنت هذاك النهار درت لهم mini pizza، درت كاس حليب ودرت زوج مغرفه تاع لحظة، ولا ديري كاس حليب. انا ما عنديش حليب هذاك النهار كان congelé، عجزت باش نذوبها وحميها كلش، وليت درت كاس ما ودرت له شوية لحظة. اصلا لحظة هو مليح، يعني يستعمل كمحسن للمعجنات. وكنت درت له مغرفه هذيك متوسطه تاع الخميره ومغرفه تاع السكر، نسيتها البنات ما درتهاش، راني قلتها لكم، والملح وربع كاس تاع الزيت، وهذا ما كان، هذا ما كان. وحركتهم وديت لهم الفرينة. وبنتي راهي توري لكم في la sauce هذه جابها بيها وتوري لكم عجبتها ودير لي في الورد، يعني كلش بمساعدة البنات. ما نقدرش نصور ما تلوحش يديها، هي ما تخرجش وتقعد معايا نهار كامل، صافي لازم نمدلها ولا غنمدلها تخلط معايا. donc تشوفها هي اللي تقلي في ال viande hachée، كي كنت ندير في البيتزا نمدلها هي ثاني تخلط دير البيتزا. واش راح ديري هكا خير من اللي تروح دير لك تخرج لك ما تعرفيش وين راحت، ولا صافي لازم تقعد قدامك ولا هي بالحاجة اصلا، ولا غير هادو الصغار ولا غير يهزوا، هي اللي توجد لي الطابله، هي اللي نحط لها طباس، نحط لها الحوايج كامل، هي توجد لي. شفتوا العجينات تجيكم شوية طرية باش تجيكم مفخفخه مليح. وكنت هنا درت واحد الحميس يا البنات، واحد الحميس كي تشوفوه ان شاء الله توليو معتمدين عليه في رمضان. انا هذا ما يخطينيش في رمضان كامل، كي يخلص لي نزيد quantité واحدة اخرى. كنت شويت الفلفل وقطعت حبه طماطم، وكان شرا لي راجلي هذاك النهار 6 حبات مرقز وقسمتهم، ندير زوج خطرات ندير غير زوج حبات صغار تاع مرقز، mais واحد يطلق لكم واحد البنه، يجيكم واحد الحميس والله غير روعه. جربوه ان شاء الله ما تندموش عليه. هذا اللي دايما نديروه في رمضان. ها وراهم حبات مرقز دي قلت لكم عليها، قطعتهم مليح وديروا لها شوية زيت زيتون وقلبوه normal. وانا الطماطم نحبو نديرو بالقشره تاعو، نحبو نقطعو كاريات، même الفلفل نحب نقطعو كاريات باش يبان الطماطم تبان، الفلفل يبان، مرقز هذاك يبان، يجي واحد عنده واحد المنظر روعه. وهنا كما قلت لكم هاي بنتي كان عندي شوية viande hachée راهي تقلي فيه، هي اللي قالت لي نقليه، وال roulé تاعي راهي يفور، ولا الطماطم هذيك راهي تتقلى. شوف الحميص راهي طيب، ولا غير كان راح الحال البنات عليا، كانت وقيله الربعة، وكيما شفتوا البيتزا تحكم اليد، و roulé ثاني يحكم اليد، ولا غير على بالك قد قد وجد مع الوقت قد قد. وهنا درت مغرفه زبدة ودرت شوية تاع les champignons وفلفل كحل، قليهم شوية باش يهزوا هذيك البنه تاع الزبدة. Les champignons دوك على بالكم بلي تجيو صامتين من ال produit هذاك تاعو. وكنت درت كريمة طازجه، هذه الكريمة ولا ما نحبها، mais راجلي يحب يجيب لي هذه تجي خاثره بزاف. وكنت درت مغرفه كبيرة تاع الفرماج، وكنت كي تجيكم الكريمة خاثره بزاف خفوها بشوية حليب، هذا ما كان، وحركوه حتى يذوب لكم الفرماج هذاك. ومليح تاني تجي بنينه بالفرماج تاع الشيف، تجي هايلة. مالفه ندير هذيك القرعة مع وحده تاع الشيف، تجي ما ندير لها ملح ما ندير والو، تجي قد قد. شوفوا هنا الفلفل قطعته كامل كاريات، يعني مار صغار عفوا، ما هرستوش، نحب نقطعه كامل مع طماطم مقطعه، يجي المنظر تاعو هايل. هكذا نديرها هذه، والله غير اللي يذوقها تعجبو هذا الحميس، حنا نقولوا شليطه. وكنت درت لها شوية ماء ونخليها تغلي غير غليه واحدة برك، هكذا تخلط هكذا مع باش تخلط النكهة هذيك تاع الفلفل وطماطم كلش، ومن بعد نطفي عليها، ماشي زعما نخليها حتى نطيب ولا. ترفد غير غليه واحدة برك ونطفي عليها. كنت هنا الخميره تاعي، عفوا البيتزا تاعي كانت خمرت خلاص، كنت حليتها، ما خلاتنيش بنتي ونصور لكم كلش كيفاش. المهم هزوا كاس ولا اي حاجة وقطعوها وخلاص. وكنت عندي شوية viande hachée درتو، تقدروا ديروا غير الطماطم. وكنت درت له زعما سخفت باش ندير له، شريت شوية فرماج تاع الموتزاريلا باش نشوفوا زعما لا شي هكذا يتكسل كلش، mais ما جاش هكذاك، مش كي ال qualité شريتها ماهيش مليحة. كنت قليت roulé. وهذه هي الطاولة تاعي بسيطة وما وجدت والو، من ربعه وجدت كلش والحمد لله. شوفوا الفريك كان عندي ما درتش هذاك النهار. شوفوا ال mini pizza جاو روعه، جاو مفخفخين وخفاف وبنان، جاو روعه. même هذيك la sauce جات روعه يا البنات. ما عجبيش انا، تعجبني طماطيش تاع الوقت هذا. وكان عندي شوية مطلوع في ال congélateur، انا ندير 4 مطلوعات يحكموني presque سمانه، خاطر كاين اللي يحب الخبز كاين اللي يحب مطلوع. ما نضيعش وما نطيش، الواحد يدير حق ما ياكل هذاك النهار، لا ياكلو بصحته باش يطيش ولا غير نتحاسبوا على كلش. وصحة فطوركم ان شاء الله. وهذه هي الطاولة تاعي البسيطة، وبنتي اللي وجدتها البنات. لا شفت الطراشن معوجين ولا اي حاجة راكم ما تقولوش هذه ما تعرفش تطبق طراشن ولا غير خليتها على غرضها. انا نحط لها طباسه كلش هي توجدها. معليش مدلهم الحرية تاعهم باش يديروا هكذا، يعقبوا même هما يعقبوا الوقت كلش. وهذه هي الطاولة تاعي، وصحة فطوركم. ومن بعد كي كملت غسلت عران تاع الماعن ورحت وريت لكم الديكور تاع الصلاة، رحت باش نصلي التراويح قلت نصور لهم الديكور. وكنت ثاني خيطت هذاك طقم الصلاة، خيطته في الابيض مع هذيك سجادة في ال rose مع المصحف. وهذا هو الروتين تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. ان شاء الله يا ربي لقانا في فيديو اخر. مع السلامة.